تخيل تاكل رغيف واحد من العيش ده ويشبعك ل6 ساعات بمكونين 2 وبس، من غير بيض ولا منتجات البان ولا خمائر، وكمان سهل وسريع التحضير على الطاسه، ما بياخدش دقايق في تحضيره، لا وكمان في التسويه بيفصل طبقتين عن بعض وتفتحه وتحشيه بالحشوه اللي تحبها. سعراته الحراريه قليله جدا وقريبه قوي من سعرات قطعه توست بني، مع اختلاف وفرق شاسع في احساس الشبع اللي هتحسي بيه مع العيش ده وانتوا بتجربوا وبتحكموا بنفسكم. المكون الاساسي معايا في الوصفه هو دقيق الشعير، هستخدم منه كوب معياري كبير بالطريقه دي. دقيق الشعير اللي انا بستخدمه حاليا هو سنبله الفرات، خطير يا جماعه، من احلى انواع الدقيق اللي انا جربتها للشعير، ولا بقى فيه قرقشه ولا فيه عامله زي التراب كده ولا فيه مراره للناس اللي بتقولي مراره، ما فيهوش حاجه خالص، بجد خطير وناعم، الرده فيه ناعمه جدا تكاد تكون مش باينه اصلا قدامك. ده اساسي في نجاح العيش معانا يا جماعه، الخطوه دي انه يكون ناعم معاكي جدا. ولكن للاسف سنبله الفرات عموما منتجاتهم ما بقتش متوفره في السوبر ماركت، انا ما اعرفش ليه، ولو حد بيشتريه من السوبر ماركت يا ريت يقول لنا هو متوفر فين علشان يعني نفيد بعض في التعليقات، قولوا لي موجود فين، بتجيبوه منين من السوبر ماركت. اضيف بقى كده رشه من الملح، معلقه كبيره من زيت الزيتون، شايفين نفس الكوب المعياري الكبير هنزل فيه بميه مغليه بالشكل ده وانزل بيها تدريجي مع التقليب. طبعا الوصفه دي انا عملتها معاكم قبل كده بدقيق الحبه الكامله، وعملتها معاكم قبل كده بدقيق الشوفان، هسيب لكم لينك الوصفات دي تحت في صندوق الوصف. شايفين انا بنزل بالميه تدريجي مع التقليب لغايه لما تشكل معايا عجينه طريه فيها سنه بسيطه جدا من التلزيق. ما ينفعش العيش يبقى معاكي ناشف ومتماسك العجينه بتاعته، علشان كده هتاخدي نتيجه مش حلوه في العيش. اهو احتجت كل كوبايه الميه حقيقي. طبعا هي العجينه دلوقتي سخنه جدا فانا مش هقدر المسها بايدي، لكن المفروض ان العجينه دي نمسكها كده ونعجن فيها شويه نوعا ما، فانا هسيب العجينه بس تهدى، هي خلاص اتشكلت عجينه، شايفين بقت عجينه، لكن لازم تتعجن شويه بالايد، فهسيبها بس تهدى لمده كام دقيقه بس، تبقى دافيه مش سخنه كده بتطلع دخان، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض شغل فيها. طيب كده العجينه بقت دافيه، السخونيه الجامده اللي فيها راحت، فهجمعها بالشكل ده ونعجن فيها نوعا ما. لو تلاحظوا ازاي، بصوا هي العجينه طريه وفيها سنه واضحه من التلزيق، شايفين عامله ازاي؟ ما ينفعش تبقى عجينه ناشفه ومتماسكه في ايديكوا علشان العيش ما يبقاش نتيجته وحشه. هاخد بقى نقطتين من الزيت اجمع بس بيهم العجينه في الطبق واسيبها بقى ترتاح ربع ساعه مثلا. بعد حوالي ربع ساعه سبتها تريح، بصوا طريه وجميله ازاي. تعالوا بقى نبتدي نشكلها مع بعض، وفي المكان اللي هشتغل فيه هحط رشه من الرده او من دقيق الشعير، انا هستخدم رده بالشكل ده، واحط عليها برضو شويه رده بالشكل ده. تمام كده انا فردت الرغيف ده وشايفه ان هو طالع مدور حلو، مش محتاجه ان انا اظبط شكله ولا حاجه، عايزه بس اوريكم السمك اهو، شايفين؟ هسيبه يريح قبل ما نبتدي نسويه. تعالوا نعمل واحد كمان مع بعض اهو، احط شويه رده محترمين. طيب كده انا حطيت الطاسه بتاعتي على النار، طاسه تكون سخنه درجه الحراره متوسطه، وهبدا انزل فيها باول رغيف عملناه مع بعض عشان ده ريح زي ما اتفقنا، بنريح العيش احنا شويه قبل ما بنسويه، فانا خلصت فرد كل كميه العيش اللي معايا وبعدين بسوي من اول رغيف عملته في ثواني. طبعا هتلاقيه بيبتدي يتشمع يعني بيغير لونه كده، بيتحول لغامق بني غامق، نبتدي نقلبه على الوش التاني، ما بتسيبيهوش على وش معين فتره طويله. طبعا انا ما دهنتش الطاسه مسحه زيت ولا حاجه خالص، لان العيش ده مش محتاج تدهني قبله الطاسه. بصوا هو كده خلاص بالفعل اتشمع، لانه بصوا ازاي اهو بيتحرك من الطاسه معايا بسهوله، فهحاول اقلبه على الوش التاني. بسم الله. طبعا هتلاحظي في التسويه كده بيبتدي يعمل فقاقيع معاكي من الهواء، وما شاء الله لو انتي فارده العيش من غير ما يبقى فيه اي خروم خالص هيفتح معاكي ويفصل كمان طبقتين عن بعض.
كده هو بسم الله ما شاء الله العيش ده استوى معايا. علشان ما ينشفش مني بقى على طول هطلعه واغطيه بفوطه. نضفت الطاسه من الرده وهبدا انزل فيها بالرغيف التاني بسم الله. طبعا الطاسه سخنه من تسويه الرغيف الاولاني، درجه الحراره زي ما هي ما غيرتهاش متوسطه، ما بنجيش جنب الرغيف خالص غير لما بيتشمع ولونه يغمق نوعا ما. بعد كده تقلبيه على الوش التاني. وده معايا بيكون شكل العيش النهائي. بسم الله ما شاء الله الكميه دي طلعت لي حوالي 6 رغيفه. بصوا تحفه وطري ازاي. اهم حاجه ما تطوليش عليه قوي في التسويه، اول لما ياخد لون معاكي كده من الناحيتين خلاص بيبقى استوى. العيش احنا مش عاملين السمك بتاعه تخين، فمش محتاج وقت طويل على النار علشان يستوي. كل ما طولتي بقى عليه وهو سمك رفيع كده هتلاقيه معاكي ينشف. تمام، خلي بالكوا قوي من النقطه دي. كمان بعد التسويه مباشره بتغطيه بفوطه كويس علشان يبقى معاكي طري. بجد هو طري وخطير وريحته تجنن، ريحته عجباني جدا. بصوا الجمال، شايفين؟ طبعا العيش بقى فتح معاكو في فصل طبقتين عن بعض في التسويه. هتفتحيه بالشكل ده وتحشيه، ولا اروع من كده عيش. وبصوا مستوي كويس جدا ازاي، شايفين؟ محدش يقولي مش مستوي حلو ومعجن، شايفين؟ مستوي كويس جدا بسم الله ما شاء الله. فتح معاكي هتفتحيه بالشكل ده وتحشيه. ما فتحش مفيش مشكله خالص، يعني انا مش كل الارغفه اللي انا عاملاها فصلت طبقتين عن بعض وفتحت. عادي تحطي الحشوه هنا وتلفيها كده رول. العيش طري ومرن في كل الاحوال، هو نفس العيش ونفس الرغيف، خطير وطعمه حلو جدا. بالنسبه للسعرات الحراريه في الرغيف الواحد، هو طلع معايا تقريبا 6 رغيفه. الرغيف الواحد فيه 77 سعر حراري، يعني تقريبا قريب جدا من سعرات قطعة توست بني، مع اختلاف وفرق شاسع في احساس الشبع اللي هتحس بيه مع الرغيف ده كمقارنة بالقطعة توست بني. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، ولو عندكم مقادير الوصفة مستنياكم تقوموا حالا تجربوها وترجعوا تقولوا لي رأيكم في التعليقات. مش هتاخد منكم 5 دقايق، لكن بجد هتشكروني عليها. واشوفكم مع فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا. مع الف سلامة.